لأن تاريخك حق، ولأن للعراق عليك حق، فإن تشرينك حق. فساهم للتغيير المستحق. انهي عهد الفاسد وابدأ التغيير، ومارس حقك بالحرية والتعبير. انتخب لأجل العراق، واجعل من صوتك حدا للسراق. كن حاضراً يوم الوطن، واصنع غداً ينهي المحن. لا تفتح برلمانك لجالب النقم، واتخذ قراراً يصعد بالعراق إلى القمم.